راسكم ما ديروش بحالي. شخص عايش هنا في هذه البلاصة يقدر ياكل حتى ل 20 كيلو ديال الفرماج. بزاف ديال الاعلانات تصوروا هنايا حيت نجربوا هذا. Okay، السلام عليكم. اليوم غادي نديكم معايا في الرحلة من كازا. لا، تلفت. ودابا مع ساعة جديده، 5:45. المشكل اللي طرا هو ان الرحلة كانت مع 10، وهما غير par hasard دخلت باش نشوف معاش لقيتها مع 8. فالحمد لله وصلنا في الوقت، باقينا تقريبا واحد ساعتين. ودابا صيفطوا لي message، قالوا لي بلا راه déjà عندنا واحد ال retard ديال ساعه، which is good، حاجة مزيانه باش نقدروا ناخذوا قهيوه. المهم حنا وصلنا، خليكم معايا حتى نحط ال bagage ومن بعد نهضروا. ها هو كتشوفوا امستردام déjà، ها هي في T1. غنحاولوا نقلبوا على T1. مشات. هاي l'enregistrement ديالنا حنايا، ها هي T1. غادي نحاولوا نقلبوا على T1 ومن بعد نديكم معايا. المهم دابا حنا كلشي دوزناه الحمد لله. صراحة l'aéroport ديال الرباط صغير بزاف، ودوزنا كاع الاجراءات تقريبا في 15 دقيقه. واحد الغلط اللي خاصكم ما ديروش بحالي، انا حتى لاخر لحظة وزدت ال bagage حيت الشكاره ما قداتنيش. فمني وصلت عندها، المهم en tout cas انا واخده الطيارة مع Transavia، ملي وصلت عندها قالت لي: مدام، عندك la valise صغيرة مع الشكاره بجوج ما خصهمش يفوتوا 10 كيلو. وانا اصلا زدت ال bagage على ود هذيك 10 كيلو، mais en tout cas لقيت ما عنديش بزاف ديال الزياده، ما عرفت quelques grammes بحال هكاك. صافي دوزت الحمد لله. في الاول كانوا قالوا لنا بلا كاين واحد ال retard ديال ساعه، وحنا bien sûr وصلنا تقريبا واحد 3 سوايع قبل. بقينا جالسين، كلينا، لعبنا، هضرنا. Imaginez ان دابا كاين retard ديال 4 ديال السوايع، en fait ساعتين. يعني كنا غنمشيو مع 8، دابا كاتبين بلا غنمشيو حتى ل10. Et bien sûr more food، خديت another burger، خديت حاجة اخرى باش ناكلها، حيت ما كاين حتى شي حاجة ما يدار هنا. كلشي درتو، تمشيت، مشيت كنشوف les boutiques، لعبنا، بروغرامينا، هضرنا، سولنا، نعسنا، فقنا، وحنا وصلنا بكري. فاقل حاجة غنقدروا نديرو هي اننا ناكلو. وحاجه اخرى هي انني اكتشفت حيت غنوصلوا مع ديك 1 د الليل، ما كاينش المترو، يعني خاصنا نشدو ال bus، وال bus كاين كل ساعه. يعني صباح الخير، صباح الخير عليكم. هذا اول نهار عندنا في bon في نيدرلاند، حيت حنا دابا تقريبا بعادين 15 دقيقة على امستردام. Donc بلاصة فين حنايا خدينا، دابا نوريكم من بعد l'hôtel. البلاصة فين حنا جلسنا خاصنا نتمشاو واحد 30 minutes، 30 دقيقه، باش نمشيو لواحد البلاصة فيها المطاحن، دابا نوريها لكم حتى هي. المهم وقفنا باش نفطروا. هذا هي البلاصه، فيها كرواسون، فيها نجي نوريها لكم هنايا، كرواسون، شي tarte، فيها بزاف الحوايج، والديكور حتى هو زوين. انا خديت قهوة وخديت معاها كرواسون ديال الفرماج. وسمحوا لي على البارح انني ما صورتش لكم حيت وصلنا حتى ل4 ديال الصباح. من بعد نعاود لكم ان شاء الله. يلا حتى نوصل لهادوك البلايص ونصورهم حتى هما. هاد البلاصة كانوا عايشين فيها بزاف ديال الناس قبل، وهاد المطاحن اللي غادي نشوفوهم لهيها هما واحد بحال المطاحن كانوا كيصوبوا منتوجات الفرماج، الصباط. واش عرفتوا ان واحد شخص عايش هنا في هذه البلاصة يقدر ياكل حتى ل 20 كيلو ديال الفرماج في العام؟ ومن غير هذا الشيء هنايا هاد المطاحن كانوا كيساعدوا باش يجففوا الارض وباش يصوبوا هاد الاراضي المنخفضه، حيت normalement نيدرلاند او الاراضي المنخفضة هي واحد الاراضي صنعوها الناس، يعني الناس حاولوا يبنيو حول الماء، تيدوروا بالماء، صافي تيجفوا ديك البلاصة باش يقدروا يعيشوا فيها. بزاف. بزاف الناس كانوا عايشين هنا ومازال عايشين هنايا، ولكن la plupart ديال هاد البلايص صراحة غير ديكور، يعني تقدر اولا des shops، يعني stores تقدري تشريو منهم. ومن غير هادشي، هاد اللون الخضر اللي كتشوفوا هنا انهم هما صابغين به، فدابا ماشي يعني عزلوا انهم ياخذوا اللون الخضر. انا كنتخلع من هاد الفريخات ولا هاد الطيور، ماشي عزلوا انهم هما قالوا اجي نصبغوا باللون الاخضر. لا، شحال هادي كان اللون الاخضر هو نقدر نقول ارخص واحد، فما كانش عندهم le choix غير انهم يصبغوا باللون الاخضر. ومن غير هادشي، هنايا البلاصة فين كانوا كيصوبوا حتى الصباط اللي معروف. غنحط لكم واحد التصويره من بعد هنايا. وهاد الصباط كان كيساعدهم حيت بحال نقولوا قوي، strong. ومن غير انه قوي، حتى انهم كانوا كيعفطوا به في الماء وما كيعمروش. شوفوا تبارك الله شحال زوين هنايا. الا قدرنا ندخلوا لشي وحده من هاد المطحنات باش نشوفوهم من الداخل، وحتى اننا ندخلوا باش نشوفوا كيفاش كيصنعوا الفرماج. كاين جوج الانواع ديال الفرماج اللي معروف هنا، هو ادام وغودا. يعني بزاف البلايص هنا كيعطوك بحال تقولي واحد ال tour كيفاش كيصوبوا الفرماج، تقدري تشري من عندهم الفرماج وتذوقي من عندهم الفرماج الا بغيتي. صراحة نهار زوين، من غير ان الشتا يعني في الاول كان صراحة زوين، دابا راه تقريبا 12 النهار من غير هاد الشتا، ولكن كاتبين ان الشتا غادي تحبس، ف كنتمناو ان الشتا تحبس. وكاين حتى بلايص فين تيصوبوا الشكلاط، يعني كتدخلي كتشوفي كيفاش كيصنعوا شوكولا. انا نديكم معايا. بزاف ديال الاعلانات تصوروا هنايا، حيت هاد la partie ديال هولندا كتعطي طابع كلاسيكي بزاف. يعني ملي كيبغيو يصوروا شي اعلان ديال الفرماج ولا ديال الحليب ولا ديال شي بحال كيري شي جبنه، كيجيو هنا وكيصوروا. وحتى بزاف ديال المشاهد من الافلام تصوروا هنايا كيف ما شفتوا، فهو كيعطي بحال classic style. كيف قلت لكم لما ما بقاوش الناس عايشين هنا، يعني ولاو بحال دايرينو غير باش يبيعوا الحوايج، يبيعوا المنتوجات، يصنعوا الفرماج. ولكن قبل كان الناس هادي كيف ما كتشوفوا راه ماشي غير جاو صوبوها باش يجيبوا les touristes، من الناس كانوا vraiment عايشين هنايا. يعني تخيلوا معايا الناس كانوا عايشين هنا، كيخرجوا كي يجيبوا الحليب، كيدخلوا الحليب يصنعوا منه الفرماج. كاين اللي كيصوب شوكولا، كاين اللي كيصوب قهوة، يعني اللي كيبيع الخبز. Voilà، صراحة هاد البلاصة غادي تكون احسن في الا جينا لها في الربيع، حيت غادي يكون هنا خضر بزاف، غيقدر يكون حتى الجو ملائم. ولكن ماشي مشكل، حتى كل وقت كيجي نقدروا نمشيو نشوفوا شي بلاصة. انا déjà جيت لامستردام قبل، ولكن عمري ما وصلت لهنايا، داكشي علاش بديت بهاد البلاصة، عمري ما جيت لها. وبزاف الناس كيهضروا عليها في الانترنت، فقلت علاش ما نجيش نزورها. جينا لهاد المطحنه، ها هي هنا. تيقول لك هنا بحال تيقول لك شوية ديال التاريخ ديالهم. الا بغينا ندخلوا باش نشوفوا فين نقدروا نشريو شي حاجة اولا ناخذوا hot chocolate، chocolat chaud، ناكلوا معاه شي حاجة. هذه راه تخلعني انا، خفت نغوت عليها تهجم عليا، ولكن الصراحة الناس كيتمشاو حداها عادي. المهم الا بغينا ندخلوا باش نشريو شي حاجة تما it's free فابور. Bien sûr الا بغيتي ديروا le tour ديال le shop، mais الا بغيتي تطلعي المطحنه لداخل كتخلصي تقريبا 7 اورو. ما عرفت واش غندخلوا. المهم غادي ندخلوا نشوفوا shop شوية شنو كيبيعوا فيه. المهم كون ما عاد فطرنا، حنا عاد فطرنا، كون ما كناش عاد فطرنا نقدروا ناخذوا شي حاجة هنا بحال شوكولا ولا ناكلوا شي حاجة، ولكن حنا عاد فطرنا donc je pense pas غادي ناكلوا شي حاجة هنايا. هذا هو السباط اللي كنت قلت لكم. ديال انهم كياخذوا خشبه وكيصنعوا بها هاد الصباط وكيلبسوا، يقدروا يتمشوا به في الماء ويخدموا على خاطرهم، ما كيفزقوش، حيت اي matériel واحد اخر يقدر يعمرو كما كتشوفوا. وهنايا بحال واحد ال symbole ديال هولندا، يعني بقى symbole. كاين هنا حتى المعمل ديالهم بالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا. هذه بحال نقولوا كنحطوا فيها الفلوس. وحنا كنتمشاو لقينا هاد بحال نقولوا هاد معمل، بحال معمل صغير ديال الفرماج مشهور ديال هاد هنري ويليغ من 1974. هو صراحة داير بحال شي musée. هما ديال الدخل، ملي كتدخل كتشوف هنا هادشي راه الصوت، راه ما كاينش بقر حقيقي، غير باش يوريوك زعما بحال simulation صافي. معيزات بحال كيدخلوا ليهم الحليب، كيخرجوا منهم الحليب، هذا كيحلب البقرة. باش تشوفوا الصراحة هنا صغير مقارنة بالمعمل ديال. وهنا كيشرحوا لكم بلا كيلو ديال هاد شنو هي هادي، بقرة 10 كيلو ديال الحليب ديالها كيعطيكم كيلو ديال الفرماج. المعزة 7 يطرو ولا 7 كيلو ديال 7 يطرو، صراحة 7 يطرو ديال الحليب كيعطيكم كيلو ديال الفرماج. وهذا ديال الكبش كيعطيكم 6 يطرو كيعطيكم كيلو ديال الفرماج. ابخي هنا كيوريك كيفاش كيبداو. هذا هو اللي سميتو هنري ويليغ. so هنا كيحلب البقرة milking، après كيخلطوهم، كيخلطوا الحليب، après كيخرجوا الجبن او الفرماج، من بعد كيبريسيوه باش يعطينا وقيلا الفرماج صافي، وتيملحوه salting وتينشفوه صافي، وتيستفوه هنايا بحال هكا تيعطينا الفرماج. هادو هما الالات اللي كانوا كيستعملوا، مثلا هادي باش يخلطوا هنايا، هادو راه حنا معروفين ديال الحليب. ها هما كيشرحوا لك هنا تقريبا واحد الفيديو كيوريوك كيفاش انهم كانوا كيصنعوا. هادو الات حاطينهم هاد البلاصة صغيرة بالنسبة للناس اللي بغاو ياخذوا des photos. وهنا كيوريوك حتى بحال ال history ديالهم اولا التاريخ ديالهم من 1951، يعني هو تولد في ال farm، في البلاصة شنو كيقول لها، في الضيعة ديال هاد العربية خرجت ليا، في الضيعة ديال والديه. وحنا غاديين يعني كيفاش حتى ولا مشهور، تياخذ الجوائز bien sûr، كي ولا الفرماج ديالو مشهور. المهم حنا غندخلو هنا باش ندوقو الفرماج. المهم دابا دخلنا البلاصة فين تيجربوا الفرماج، ماشي غير الفرماج، يعني تقدروا تشريو فيها بزاف د الحوايج. كاين هذا ال honey waffles، الكاس tulips، حيت صراحة امستردام معروفة بال tulips. هاد la partie تجربوا فيها هنايا انواع ديال You can take three, yeah? Is it in a promotion? You can make together. الفرماج. You pay for 35. نحاولوا نختاروا واحد نجربوه. For it's very high. Yeah? نجربوا هذا. It would take yeah. كاين انواع اخرين، كاين هذا مثلا حتى هو صراحة ما عرفتش شنو الفرق، ولكن خصنا ندوقو حيت حنا مغاربة. هذه بيستو. عرفتي شنو قالت لها؟ وحده بقات كتجي تتاكل وتجي تتاكل تجي تتاكل، هي تقول لها تقدري، قالت لها تقدري تشريه من على برا الا فيك الجوع بزاف، راه تقدري تشريه. باش بانت ليها بقات كتاكل وتاكل وتاكل، تقول لها راه تقدري تشري من على برا. ها هو لقيتو، ها هو 500 غرام، داير smoked cheese herbs cow. بالنسبة للناس اللي بغاو صراحة ياخذوا بحال des souvenirs، هنا دايرين لكم des souvenirs، الفرماج مع الموطار مع هاد les souvenirs ديال الصبيبيط والتوليب. Voilà، je pense صافي غنخرجوا دابا من هنايا باش نمشيو نشوفوا عاوتاني le centre ديال هاد المدينة الصغيرة. الا بغيتو حتى انكم تخرجوا تشوفوا الحيوانات على برا، ولكن je pense صافي غادي نساليو هنايا هاد البلاصة ديال. OK، دابا خرجنا من ديك البلاصة وخدينا واحد ال train، ها هو من مورايا train station، ها هي.